السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إلى كل من يعنيهم الأمر، ونؤكد على الفائزين بالديفي 25 ولديهم تساؤل عن لماذا تأخرت عليهم رسالة المعيد، وهذا التساؤل هو مطروح من طرف الذين صدرت أرقامهم في النشرات السابقة أي في الأشهر الماضية، وكذلك هناك طرح للتساؤل المهم من طرف الذين صدرت أرقامهم في النشرة الجديدة التي صدرت في هذا الشهر الحالي، وبالطبع قمت بتنزيل حلقة عنها قبل أيام. وهنا التساؤل المطروح عن هل ممكن لهم أن يتوصلوا بالموعد ما بعد النشرة الجديدة مباشرة بدون تأخير. سوف نجيب الكل بدون استثناء. أولا، بالنسبة للذين صدرت أرقامهم سابقا أي في النشرات الماضية أو الأشهر السابقة ولا زالوا ينتظرون دورهم للحصول على رسالة الموعد، ووجدوا بأن هناك تأخير أو تعطيل للتوصل برسالة الموعد، إذن هؤلاء أنصحكم لكي تبادروا وتشتغلوا على مراسلة كسسي على الفور وعلى السريع بدون تأخير، وهذا يحق لكم أي لازم إرسال استفسار مفاده هو أن رقمكم صادر منذ فترة طويلة في النشرات الماضية، وللأسف الشديد لازلتم لم تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة. وأكيد الاستفسار الذي سوف تقوم بإرساله إلى مركز كسسي بالولايات المتحدة الأمريكية أكيد ومؤكد كسسي سوف يأخذ استفساركم بعين الاعتبار، وسوف تأتيكم الإجابة كذلك على الفور وعلى السريع. وممكن أنه سوف يوضح لكم سبب التأخير، أو ممكن أنه يحدد لكم الموعد للتوصل برسالة الموعد والمقابلة. وهذا الإجراء الاستباقي يشتغل عليه الفائزون المعنيون بأرقامهم في النشرة الشهرية منذ مدة طويلة، ولا زالوا ينتظرون رسالة الموعد بدون جدوى. هذا للنصيحة لكم ولكي يتبين لكم سبب تأخر رسالة الموعد عليكم. أما بالنسبة للذين صدرت أرقامهم منذ فترة قريبة، ونؤكد على النشرة الجديدة، أنتم غير معنيون بإرسال هذا الاستفسار إلى مركز كسسي بالولايات المتحدة، لأن النشرة الجديدة لا زالت صادرة حديثا قبل أيام بالطبع بالموقع التابع لوزارة الخارجية الأمريكية، وقمت بتنزيل حلقة عنها ممكن أن تقوموا بالعودة إليها عبر القناة، وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. وعليكم انتظار دوركم للتوصل برسالة الموعد بعد النشرة الجديدة التي بها أرقام فوزكم. إذن نؤكد من جديد الذين صدرت أرقامهم حديثا قبل أيام في النشرة الجديدة، عليكم فقط الانتظار إلى أن يأتي الدور عليكم للحصول على رسالة الموعد. إذن كل من صدرت أرقامهم في النشرة الجديدة أكدنا عليكم الانتظار ريثما يحين الدور عليكم، وإن شاء الله خير. ممكن أن تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة التي تخصكم. وأكدنا بالنسبة للذين صدرت أرقامهم منذ فترة طويلة، هؤلاء هم الذين يحق لهم إرسال استفسار إلى كسسي لكي يعرفوا مكامن الخطأ. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وأؤكد كذلك بالنسبة للذين هم طارحين للتساؤل المهم عن مكان إرسال رسالة الموعد والمقابلة للفائزين، كل من لديهم هذا التساؤل عليكم بالدخول إلى الموقع التابع لوزارة الخارجية الأمريكية والمتعلق بنتائج الفوز. وبالطبع أنتم تعرفتم فيه على نتائج فوزكم لكي يتبين لكم هل رسالة الموعد متواجدة بالموقع بنعم أو لا.
لأنه رسالة الموعد والمقابلة التوصل بها فقط عبر موقع نتائج الفوز السابق، وممكن أنه تجد رسالة الموعد بالموقع مكان نتيجة الفوز السابق، وهذا كإجراء استباقي مهم ما بعد معرفة هل أرقامكم صدرت بنعم أو لا في النشرات الشهرية التي تصدر فيها أرقام الفائزين المعنيين بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة سواء عن قرب أو عن بعد. فإن تعرفتم بأنه فعلا رقمكم صادر في النشرة الخاصة بأرقامكم أو الكاس ممبر الذي يخص فوزكم، ففي هذه الحالة يحق لكم الاشتغال على الإجراء الاستباقي المهم لمعرفة هل رسالة الموعد متواجدة بنعم أو لا بالموقع. وليس هناك من مكان ممكن أنه تتعرف فيه على التوصل برسالة الموعد والمقابلة إلا في الموقع الذي وضحناه لكم قبل قليل، والمتعلق بنتائج الفوز بالقرعة العشوائية الأمريكية السابق. وهذا بالطبع للتأكيد وللنصيحة، ولكي تشتغلوا على هذا الإجراء لازم أن تمر بضعة أيام أو أسابيع ما بعد إصدار أرقامكم في النشرة الشهرية. بالطبع سوف تشتغلوا على الإجراء الاستباقي المهم ما بعد إصدار أرقامكم في النشرة الشهرية. تقومون مرة بمرة للدخول إلى الموقع لمعرفة هل توصلتم برسالة الموعد والمقابلة، وننصح بعدم استباق الإجراء بسرعة، لأنه ما بعد إصدار أرقام الفائزين في النشرة الشهرية هناك إجراءات تتبع بتنسيق محكم ما بين مركز كسس بالولايات المتحدة والسفارات الأمريكية الممثلة وزارة الخارجية الأمريكية خارج أمريكا، لأجل تنظيم بالطبع الملفات الجاهزة للمقابلة، وهذا يتطلب وقتا. ممكن في بعض الحالات والملفات تطول المدة للتوصل برسالة الموعد والمقابلة ما بعد إصدار أرقام الفائزين في النشرات الشهرية، وممكن في بعض الحالات والملفات أن التوصل برسالة الموعد والمقابلة لا تطول المدة كذلك ما بعد إصدار أرقام الفائزين في النشرات الشهرية. الإجراء الاستباقي المهم ما بعد إصدار أرقامكم في النشرات الشهرية اشتغلوا عليه بدون تسرع وفي الوقت المناسب، لكي يتبين لكم ولكي تعرفوا هل رسالة الموعد متواجدة في الموقع بنعم أو لا. وهذا للتذكير وللتأكيد وللنصيحة ولعلمكم. إجراءات ديفي 25 تسير في أحسن الظروف والأحوال، ليس هناك من عرقلة، ليس هناك من مشكل، وكل شيء على ما يرام. وكل من يعنيهم الأمر بأرقامهم في النشرات الشهرية وضحنا لكم الإجراءات المهمة التي ممكن أن تشتغلوا عليها، سواء الذين صدرت أرقامهم منذ أشهر ماضية، وكذلك الإخوة الذين صدرت أرقامهم حديثا في النشرة الجديدة. إذن هنا نؤكد من جديد صبرا جميلا إلى أن يحين عليكم الدور للحصول على رسالة للموعد والمقابلة. أما الإخوة والأخوات الفائزين بالديبي 25 والمحددة مقابلاتهم مسار موفق للحصول على الفيزا بنجاح، وإن شاء الله أموركم تمام، فقط تفاءلوا خيرا تجدوا. بالنسبة للإخوة الذين لا زالوا ينتظرون دورهم لكي تصدر أرقامهم في النشرات الشهرية، كذلك صبرا جميلا، وإن شاء الله ممكن في الأشهر المقبلة يتبين لكم إصدار أرقام جديدة تخصكم، ونتمنى لكم ذلك. إذن القرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2025 لا خوف عليها، فقط اشتغلوا بضوابط على الإجراءات التي وضحناها لكم قبل قليل، وإن شاء الله أموركم تمام. بالنسبة للذين أتمموا إجراءاتهم وتحصلوا على الفيزا بسلام وهم بالولايات المتحدة الأمريكية، إن شاء الله مسار موفق وإقامة محترمة بالولايات المتحدة الأمريكية. أما الإخوة الذين لا زالوا ينتظرون الموعد للمقابلة، وضحنا لكم كيفية الاشتغال على الإجراءات الاستباقية في حالة أن هناك تعطيل وتأخير. وبالنسبة للإخوة الذين ينتظرون أرقامهم تصدر في النشرات الشهرية، بالطبع لازم أن تتابعوا النشرات الشهرية شهريا في كل نصف من الشهر، وهذا
لكي يتبين لكم المسطور مستقبلا، ولكي تشتغلوا على الإجراءات الاستباقية التي وضحناها لكم ما بعد إصدار الأرقام في النشرة الشهرية. ونقطة كذلك مهمة: مسار موفق للسابقين من الفائزين الذين هم أتمموا إجراءاتهم بسلام وتحصلوا على الفيزا، ومسار موفق للإخوة الذين هم لاحقون بالركب الذي سبق والذين حددت مواعيدهم سابقا، ومنهم من حاليا وهي بالولايات المتحدة الأمريكية. ونتمنى لكم جميعا التوفيق، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.